أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام على شهدائنا الأبرار جميعا، السلام على شهداء الإصلاح الذين ساروا على نهج شهيد الإصلاح الإمام الحسين سلام الله عليه، فسلام من الله عليهم يوم ولدوا ويوم عاشوا بيننا ويوم لبوا نداء الحق ويوم استشهدوا، فرضوان الله تعالى عليهم. جرح فراقكم يا احباب ما يشفى، جرح فراقكم يا احباب ما يشفى، الكم كم جرح بردان مني يشوفكم يدفى. جرح فراقكم، جرح فراقكم يا احباب ما يشفى. الهدوء رجاء. جرح فراقكم يا احباب ما يشفى، الكم كم جرح بردان مني يشوفكم يدفى. اشم باجسادكم غيره ومروه تفوح، لكم وقفات ما تخفى. اعلم ابن قبوركم خليت طبع اثار كم شفه. شقل الدمع لو هل، شقل الدمع لو هل، لا فرحة البقت بي الحزن بفراقكم چلچل. ذول احبابكم يبكون دمع عيونهم والشل. الوحيد لأبويه، الهدوء رجاء. الوحيد لأبويه وأبى إلا أن يذهب إلى سوح القتال، فكانت وصيته لأبويه موش تبكون من أرد لكم شهيد، موش تبكون من أرد لكم شهيد، ذمة مو تنسون هاي وصايتي. رايد منرجع شرط يا يما كون ينطش الشكليت فوق جنازتي، موش تبكون من ارد لكم شهيد، موش تبكون من ارد لكم شهيد، ذمة مو تنسون هاي وصايتي. رايد منرجع شرط يا يما كون ينطش الشكليت فوق جنازتي. انا بندير الامس نسفة شباب وما رضوا بالذلة والدولايتي، أنا قدها وغيرتي تحشمني قوم موت زحمة يصير فوق وسادتي، إلا فرع صدر قدام الرصاص ما مذلن ولا ذلن شامتي. يهلي يهلي نادان الوطن ساعتها هاي كلمة الشعلية لا مو مالتي. يهلي يهلي نادان الوطن ساعتها هاي كلمة الشعلية لا مو مالتي، غيري لجل القاع ضحت كم شهيد زلم بيهم كنت رافع هامتي، غيري لجل القاع ضحت كم شهيد زلم بيهم كنت رافع هامتي. إلا روح وإلا روح انطل العراق ما تصير اثنين وعد حكايتي. أنا مو وحد وعز روح وأدير ظهري ويظل العراق بعاستي. أنا مو وحد وعز روحي وأدير ظهري ويظل العراق بعاستي. أرد راويهم فعل ولد الجنوب وخل ترفرف عالسوات الرايتي. هاي ناسي هاي ناسي هاي ناسي وغايتي تعيش بأمان ما نذلن ولا حق غايتي. ولا زلنا في أجواء. محرمنا الحرام، سوف نعرج نحن وإياكم إلى أبي الفضل العباس سلام الله عليه. بكربلاء عباس رجفت الجيوش وصحت هذا أنا ومن اللي يديني، رددت لما قمت بيهم تحوش، ياهم منكم يقدر يلاقيني، هي حتى سهامهم من تحتنيك بسدك تلوذ وتصيح احميني وسهم عينك. بكربلاء عباس، بكربلاء عباس رجفت الجيوش وصحت هذا أنا ومنو اللي يدنيني، رددت لما قمت بيهم تحوش، ياهم منكم يقدر يلاقيني، هي حتى سهامهم من تعتنيك بسدك تلوذ وتصيح احميني وسهم عينك سيدي لما اجاك منك ترخص وقلت له بعيني. أراد الإمام الحسين حمله إلى المخيم سلام الله عليه، فأبى العباس لأنه كان يستحي من العائلة ومن زينب. ما أرد، خلي نظل يا بعد أخوك، ما أرد خلي نظل يا بعد أخوك، أرجع بيا حال يقتل مستحاي، طالع بجربة وارد بلا جفوف، فشلة من زينب ارد بلا يماي، خويا رد زينب، خويا رد زينب وقلها الجفيل يستحي ويتعذرج حامل لواي، عين وجفوف ودم الهام يسيل، ما اريد تشوفني بهالحالة هاي، وحق متانا اهلي وعطش الزغار، وحق ذاك وداعنا ودورة قفاي، زينب بحالة عطش وانا ولا جفوف ما خليتهن قربا شفاي، جفوف ما خليتهن قربا شفاي، عدت بيهم من صلة حملات ابوي، وحق زينب لبستهم ذل وراي، انا بن قرآن ما يثنيني سيف، ويا كل نقلة جدم تشتت قواي، الجيش هم يا حسين ما درت انا باله، ذول اشباه الزلم مو مستواي، انا بن كرار هاي يعرفون زين، غير سبع القنطرة ما مستواي، مو مهم يتقطعن مني الجفوف وسهم عيني وهامتي وفيض بدماي، المهم بالجرب ارد واروي الزغار، ارد ما دام عدل واشتم هواي، حال بيني وبينكم راي الله كان، اصعد مخضب يا خي لله بضماي، ما اردن مستحي زينب شقول، زحمة زينب بالخيم تنطرني جاي، خويا حسين خليني بمكاني، يقول له ليش يا زهرة، يقول له واعدت سكنة تراني عين وجفوف ودم الهام يسيل، ما اريد تشوفني بهالحالة هاي، طالع بجربة ورد بلا جفوف، زحمة من زينب رد بلا يماي. سلام.